انت شايف الخذلان من تتمسك بشخص هو ما مقيم هذا التمسك، ما مهتم له، ما شايف التمسك اصلا، فتغادر. يوجع هذا الشعور يا اخي. تغادر حفظا لماء الوجه. طبعا لما تبقى ايضا. بالضبط. يعني انت مشهد ماكو داعي نشوفه ونعيده، مشهد ماكو داعي نشوفه ونعيده، بعد لا ابوس خده ولا اقوديله. بيوت وعن نهر بس مو بنفس الصوب، كل من يشرب من الصفحة اللي تفيد. مثل ما عفت وجهه بنص هذاك الخير، مثل ما عاف وجهه بنص تجاعيد. المشاعر والرزق مو بيد ياهو كان، بس اللي يتعب لهن ربك يزيد. بالله.